السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، تحية كبيرة لكم فين ما كنتوا داخل وخارج أرض الوطن. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. إذن وفي تفاصيل هذه الحلقة واللي غادي نقسموها إلى عدة محاور، والبداية مع آخر تطورات فاجعة سلا. ولكن فقبل ما غادي ندخل في الموضوع فأنا غادي نتكلم على واحد المجموعة ديال الذباب الإلكتروني واللي كيكتبوا مجموعة ديال التعليقات كلها سب وقذف. انت يا سوقك خاوي كذوب، ما جبتي لينا حتى شي حاجة جديدة، سد هاد القناة، ما تبقاش دير فيديوهات، ما تبقاش تهضر على هاد الموضوع. وانا متأكد بان هاد الاشخاص هادو قراب من الناس ديال العصابة واللي باغينا نسكتوا باش ما نوضوش البلبالة وباش الرأي العام ينسى هاد القضية. ولكن احنا باقيين غنشدوا في هاد القضية وما غاديش نسكتوا، وغادي نبقاو ندويو على هاد الموضوع تلقاو الجونات الحقيقيين. ودابا فانا جبت لكم الجديد فيما يخص فاجعة سلا. ولكن قبل ما غادي نطرق لهذا الموضوع فانا غادي نبشركم بواحد الخبر زوين واللي كيتعلق بتعليمات ملكية صارمة لمحاصرة ظاهرة السيوف والسواطير، والتنفيذ غادي يكون فوري. اذا فهاد التعليمات الصارمة واللي تلقاتها جميع العمالات والاقاليم وكذلك القيادات وجميع الأجهزة التابعة، واللي كتأمرهم باتخاذ جميع الإجراءات الحازمة فيما يخص بيع وشراء وانتشار السكاكين الكبيرة وكذلك المديات، يعني المقدات والسواطر، والتي يعرضها الباعة المتجولون للبيع في الشوارع في غير مناسبة عيد الأضحى. وبلا شك أخوتي فانتم كتشوفوا غير اللي حفات ليه الجرية ولا تلف كيمشي يشري مقدة من الشارع ولا ساطورة، وكاين اللي كيمشي يصايب سيف، كل واحد وشنو كيمشي يدير، وهذا الشيء اللي كيخلي الجريمه تنتشر. فاحنا غادي نوليو بحال هذاك المسلسل ديال الفايكينغ وغادي نرجعوا لعهد عنتر بن شداد. وبالتالي فخرجت تعليمات ساميه ملكيه عممت جميع الاقاليم والعمالات والجماعات باش يحدوا من انتشار بيع هذه السكاكين الكبيره. بالاضافه فان هذه المذكره الاستعجاليه اكدت على ضروره وجوب التحري اللازم حول محلات الحدادة وإلزام أصحابها بتحمل المسؤولية في حالة صنع وبيع السيوف والسكاكين لغير ممتهني الجزارة. وبمعنى آخر فجميع السلطات المعنية والمحلية غادي نديروا حملات تحسيسية باش يعلموا المحلات ديال الحدادة باش ما يصنعوش هاد السكاكين الكبيرة وما يبيعوهاش لغير ممتهني الجزارة. وفي حالة لقاو شي واحد كيدير هادشي فهو يتحمل المسؤولية ديالو. كما ان المادة رقم 400 من القانون الجنائي المغربي تعتبر مجرد حمل السلاح الابيض جريمة بغض النظر عن استعماله في الضرب والجرح. يعني الى لقاوك فقط هاز السلاح الابيض فهو كتعتبر جريمة بلا ما تضرب به شي واحد. كما ان العقوبات في هذه الجريمة فهي كتراوح من شهر نافذ الى سنة مع غرامة مالية من 1000 درهم الى 3500 درهم. اذا اخوتي هذه تعليمات ملكيه مشدده وجهت الى جميع العمالات والاقاليم والقيادات وجميع الاجهزه التابعه لها. وبالتالي فاحنا بغينا تطبيق الاعدام، فهذا اللي كيصفيها لعباد الله وكيصفيها لوالديه ويتعدى على عباد الله في الشارع. علاش غادي تدخلوا للحبس يتربى ويقرا وياكل ويشرب ويخرج عاوتاني ويعاود اكثر منها؟ ودابا غادي ندوزو الى موضوع فاجعه مدينه سلا. وبلا ما ينوضوا لينا عاوتاني المتتبعين ويقولوا ما جبتي لينا حتى شي حاجه جديده. وبالتالي فهو كاين الجديد. وحسب مصادر مطلعه وموثوقه تم اعتقال 4 اشخاص وهما الان في التحقيق لدى المصالح الامنيه. فهادوك اللي كانوا قال لك استدعوهم واستمعوا لهم ومشاو فهادو ماشي مع هادوك. كما ان هاد 4 الاشخاص فهم كيتواجدوا الان حسب المصادر الموثوقه في سجن العرجات 1. وبالتالي فهاد الناس هادو ما غاديينش يتفكوا معاهم، واللي صدموا عائلة سلا وصدموا كذلك حتى المغاربة. وزيد على ذلك فحسب آخر الأخبار واللي توصلت بها دابا وأنا كنسجل لكم هذا الفيديو واللي هي صراحة بشرة خير على المغاربة، حيث أن المصادر المطلعة كتقول على أن الأجهزة الأمنية وضباط الشرطة القضائية وكذلك ضباط الفرقة الوطنية والناس ديال الاستخبارات والمحققون يسيرون نحو فك لغز هذه
هذه الجريمة ديال فاجعة مدينة سلا، وبالتالي فهي فقط مجرد سويعات قليلة، وسيتم تنوير الرأي العام من طرف الجهات المختصة بآخر المستجدات وبتفاصيل ودوافع وحيثيات فاجعة مدينة سلا. وبالتالي فتحية الرجال السي الحموشي واللي تمكنوا من فك لغز هذه الجريمة الشنعاء، والتي راح ضحيتها نور الدين والزوجة ديالو، وكذلك مشاو ليه والديه وخوه والرضيع ديالو. وكذلك فاحنا بغينا الأسباب والدوافع ديال هاد الجريمة البشعة، واللي غالبا غادي تكون بسبب تجارة المتلاشيات. ودابا غادي ننتقلوا للمحور الثاني، واللي كيتعلق بفضيحة فساد جديدة وصلت للنيابة العامة بسبب واحد الشكاية ديال الجمعية المغربية لحماية المال العام، والتي طالبت بالتحقيق في شبهات اختلاس بجماعة سيدي غانم بإقليم الرحامنة. وأكدت الجمعية إن المجلس الأعلى للحسابات سبق له واكتشف مجموعة من الاختلالات لها ارتباط بتبديد أموال عمومية وبالفساد وبنهب المال العام، وهذا الشيء في الجماعة القروية سيدي غانم واللي كاينة بإقليم الرحامنة. ودعت الجمعية إلى البحث والتحري وإحالة المتورطين في الفساد ونهب المال العام في هذه الجماعة على العدالة. كما أن التقرير ديال المجلس الأعلى للحسابات ديال سنة 2018 اكتشف عدة اختلالات بالجماعة على مستوى النفقات، وخاصة ما يتعلق بتدبير الطلبيات العمومية وإصدار سندات الطلب. وهنا كيتعلق الأمر ببناء مقر جديد للإدارة الجماعية عن طريق مجموعة من سندات الطلب، واختلالات على مستوى تتبع تنفيذ الأعمال، وكذلك اختلالات في تزويد الآليات المختارة من أجل فتح المسالك. كما أن التقرير تطرق إلى وجود اختلالات في تدبير هذه الأملاك تتجلى في عدم توفر الجماعة على مسؤول مكلف بتدبير الممتلكات، وعدم محافظة الجماعة على جزء من ملكها العام وحمايته، وكذلك عدم إخضاع عملية كراء الدور السكنية والمحلات التجارية المتنازل عليها لمسطرة المنافسة. وزيد على ذلك عدم مراجعة السوم الكرائية للعقارات التابعة للجماعة، وهذا الشيء اللي غادي يفوت الجماعة فرصة لتنمية مواردها الذاتية الخاصة، وخصوصا فهي كتمتلك أكثر من 40 محلا تجاريا و33 محلا سكنيا. وزيد على ذلك عدم حرص الجماعة على فرض تطبيق مقتضيات كناش التحملات والمتعلق بكراء المجزرة. وكيف ما كتسمعوا أخوتي فهذو كلهم اختلالات في إطار سوء التدبير والتفريط في العديد من الممتلكات المنقولة. وهذا الشيء من جهة، ومن جهة أخرى ومع اقتراب الانتخابات فاحنا كنشوفوا عدد من المتابعين في قضايا جرائم المال في المغرب يستعدون بعدد من المناطق والجهات للترشح من جديد في الانتخابات. وأغلب هاد الناس كيتقدموا على أنهم من أعيان بعض الأحزاب السياسية. وزيد على ذلك فإن رئيس الجمعية المغربية لحماية المال العام أكد بأن ضعف الإجراءات والمتابعات وكذلك الأحكام القضائية الصادرة ضد هاد المتورطين في جرائم الفساد المالي فهي اللي كتشجعهم على التعبير عن عزمهم للعودة مجددا إلى مناصب المسؤولية، وهذا الشيء عن طريق الترشح للانتخابات القادمة. وأشار رئيس الجمعية إلى أن هاد الأحكام الصادرة بعقوبات خفيفة جدا والتي تكون في بعض الأحيان موقوفة التنفيذ تجعلها لا تحقق الردع الخاص ولا الردع العام، وكذلك تدفع المتهمين في هذه القضايا إلى تفسير ذلك على أن أفعالهم بتبديد واختلاس الأموال العمومية والفساد هي مجرد شكايات كيدية لتصفية الحسابات، وأن القضاء انتبه إلى ذلك وهو ما جعله يقضي بعقوبات موقوفة التنفيذ. وبمعنى آخر فهذوك الأحكام واللي كيصدروا في حق هاد الفاسدين واللي كتكون
احكام بعقوبه خفيفه، فهي اللي كتخليهم يدافعوا على راسهم ويقولوا بان هذوك الشكايات هي مجرد شكايات كيديه لتصفيه الحسابات. والاكثر من ذلك، فهاد السنوات اللي فاتت صدروا عده احكام في قضايا تبديد المال العام، وبلا شك اخوتي فانتم تابعتوا عده ملفات ديال عده مسؤولين واللي كانوا متابعين في ملفات تتعلق بتبديد واختلاس اموال عامه واموال الشعب من عده جماعات. واغلب هاد الفاسدين والمسؤولين كتلقاهم رؤساء ديال الجماعات ديال المدن الصغرى. بالاضافه فان رئيس الجمعيه المغربيه لحمايه المال العام اكد بان بعض الاحزاب السياسيه واخا كتعرف بان المرشحين ديالها كانوا عندهم ملفات في فساد مالي، الا انهم كتمنحهم التزكيه للتقدم للانتخابات مرة اخرى، لانها ما كيهمها حتى شي حاجه، كيهمها هو كسب عدد كبير من المقاعد دون اي اعتبار لاخلاقيات العمل السياسي والحزبي، ودون استحضار دورها في تدبير الشأن العمومي وفق مرجعيه اخلاقيه وقانونيه وسياسيه، واللي الهدف ديالها هو تخليق الحياه العامه. ودابا غادي ننتقلوا الى المحور الثالث واللي كيتعلق بالاستاذ محمد الماديمي رئيس المركز الوطني لحقوق الانسان بالمغرب. اذا فان هذا الاخير اصدر بيان استنكاري على اثر الهجوم المسعور بشكايه تحت طلب يتأبطها رئيس جمعيه حقوقيه نكره والتي مقرها بالعالم الافتراضي، واللي كتستهدف رئيس واعضاء المركز الوطني لحقوق الانسان بالمغرب، رغم أن القضاء حسم بشأن انعدام الصفة لجمعية لا تتوفر على الوصل النهائي، وكذلك ما عندهاش الشروط المتطلبة قانونا حتى تستقيم في الواقع والقانون. وأكد البيان الاستنكاري بأن هيئة الدفاع ديال الأستاذ محمد الماديمي من خلال مرافعتها أمام المحكمة في ملف شكايته بخصوص تقرير افتراضي لقنته درسا في الممارسة الحقوقية وفي قانون تأسيس الجمعيات والذي يجهله، وكذلك فهي كشفت عن انفصام شخصيته بمواجهته بالحجج والتي تورطه أمام المحكمة في فبركة مستخرج تقرير افتراضي للطعن في وطنية رئيس وأعضاء المركز الوطني لحقوق الإنسان، وهذا الشيء بالتلفيق والوشاية الكاذبة لكيان وهمي معادي للوحدة الترابية. وحسب البيان الاستنكاري فاللي خاصو يعرفوا هاد الحقوق النكرة أن تأبطه لنفس شكايته المضللة أمام رئاسة النيابة العامة في مواجهة أعضاء المركز الوطني لحقوق الإنسان بجنايات من صنعه متطاولا على اختصاصات المشرع سيكون مآلها انعدام الصفة والتي حسمها الحكم الابتدائي، ولن ينال من تشبت رئيس المركز وأعضائه من تشبتهم بوطنهم ووطنيتهم وملكهم وبشعار المملكة أبا عن جد، ومن كل المتضامنين معهم داخل المغرب ومن الجالية المغربية والتي عبرت عن تشبتها بوطنيتها ووطنها وملكها وكذلك احتفالها بسيادة المغرب على صحرائه. وزد على ذلك فإن المركز الوطني لحقوق الإنسان بالمغرب يستنكر بموجب هذا البيان ويشجب مثل هذه الوشايات التي يتأبطها رئيس جمعية حقوقية نكرة تحت خرق هذه الممارسة الحقوقية والتي هي بريئة من أشباهه وكل من يحومون وراءه. وكذلك فإن المركز يعلن عن سلوكه لجميع المساطر القانونية بواسطة هيئة الدفاع عن حقوقهم بالتطبيق الصارم للقانون ضد من يزعم أنه حقوقي ويعمل بنقيض بما يزعمه. ودابا غادي نتكلموا على الهاكر المغربي والذي غادر أسوار سجن الوداية بعد استكمال عقوبته الحبسية، وذلك على خلفية تورطه في الحساب الشهير حمزة مونبيبي. وكيف ما كتعرفوا فإن القضاء المغربي كان قد أداء هذا الهاكر بسنتين حبسا نافذا وكذلك بأداء تعويض مالي بقيمة 120,000 درهم للفنانة سعيدة شرف، وهذا الشيء على
على خلفية الشكاية التي تقدمت بها ضده وضد مسيري حمزة مومبيبي نتيجة تشهير الحساب بها. وهذا الشيء من جهة، ومن جهة أخرى فيتوقع أن يتابع الهاكر الفنان سعيد شرف قضائيا عقب مغادرته السجن، كما أنه سيعمد إلى فضح وكشف خبايا جديدة بخصوص حساب حمزة مومبيبي المثير للجدل. وهذا الشيء حسب ما صرح به سابقا أشقاء الهاكر لعدد من المنابر الإعلامية. إذا أخوتي وصلنا لنهاية الحلقة، وما تنسوش أنكم تنخرطوا معنا في القناة. مرحبا بكم في قناتكم أمير 24، ودائما توقعوا فيديوهات جداد وأخبار جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.